أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. ما شاء الله. يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. اللهم زد فزد. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر ما شاء الله. وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. صدق الله العظيم. ما شاء الله. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.